كتعتقد أن رئيس حكومة يكون واحد التلفزيون كيخضع للسلطة ديالو غادي يهاجموا بحال اللي كدير القناة الثانية، وغتهاجموا الرئيسة ديالها؟ هذه سيدة عندها اتصالات أخرى، وكتستمد السلطة ديالها من جهة أخرى، ولا تبالي بي كما لا تبالي بك، وربما تبالي بك أكثر مما تبالي بي أودي السي سعيد. هاد الشي اسمح لي، هذه اختلالات موجودة في بلادنا، لأن الإعلام، أنا ما تنطلبش من هاد السيدة باش، ما تنطلبش منها باش تبدا تثني علي، أبدا، أنا ما محتاج لهاش، الحمد لله بلا بها وبالحروب ديالها الخاسرة، الحمد لله. ياك كتقول باللي طنجة جبنا فيها الأغلبية المطلقة، وإذن لاش محتاج لها أنا؟ وليني واحد النهار من قلة الحياء ديالها أنه سيدنا كلفني باش نمشي نعطي يعني واحد التمييز الأخ ديال الملك حسين الحسن، الأمير الحسن، في الجامعة ديال فاس. السيد اللي كيدير الأخبار شنو قال؟ قال ما ذكرنيش، بنى الأمر للمجهول، بنى الأمر للمجهول. أنا الصورة ديالي هي كاينة، ولكن السمية ديالي ما كايناش. بصراحة تقلقت، واتصلت بمن يهمه الأمر، ووقع تصحيح ورجعوا هذاك الخبر وعاودوه وداروا. ولكن كل مرة أنا غنبقى نهضر في التليفون، بناو رئيس الحكومة ديالكم للمجهول.